صراط مستقيم وقضى لهم العذاب من بينهم فويل للذين ظلموا من عذاب يوم أليم هل ينظرون الساعة أن تأتيهم بغتة وهم لا يشعرون الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون يطاف عليهم بسحاب من ذهب وأكواب وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين وأنتم فيها خالدون وتلك الجنة التي ورثتموها بما كنتم تعملون لكم فيها فاكهة كثيرة منها تأكلون إلا المجرمين في عذاب جهنم خالدون لا يفتر عنهم وهم فيه مبلسون وما ظلمناهم ولكن كانوا هم الظالمين ونادوا يا مالك ليقضي علينا ربك قال إنكم ماكثون لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم الحق كارهون أم أبرموا أمرا فإنا مظلمون أم يحسبون أن لا نسمع سرهم ونجواهم ولا رسول عليهم يكتبون وقل إن كان للرحمن ولد فأنا أكبر العابدين سبحان رب السماوات والأرض رب العرش عما يصفون فذرهم يقولون وينعموا حتى ينعموا يظهر الذي يوعدون يوم يخرجون من الأجداث سراعا أم أبرموا أمرا فإنا مظلمون أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم ولا رسلنا لديهم يكتبون وقل إن كان للرحمن ولد فأنا أكبر العابدين سبحان رب السماوات والأرض رب العرش عما يصفون فذرهم يكونوا يلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الحكيم العليم وتبارك الذي له السماوات والأرض وما بينهما وعنده الساعة وإليه ترجعون ولا يملك الذين يدعون من دونه الشفاعة إلا من شهد الحق وهم يعلمون وقال إن سألتهم من خلقهم لا يقولون الله فأنى لا يؤفكون وقيله يا رب إن هؤلاء قوم لا يؤمنون فاصف عنهم وقل سلام فسوف يعلمون بسم الله الرحمن الرحيم حميم الكتاب المبين إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين رحمة من ربك إنه سميع عليم رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين لا إله إلا هو يحيي ويميت ربكم ورب آبائكم الأولين فبلغوا في شك يلعبون فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين يغشى الناس عذاب أليم ربنا كشف عنا العذاب إنا مؤمنون أنا لهم التقوى وقد جاءهم رسول مبين ثم تولوا عنه وقالوا عنه مجنون إلا كاشف العذاب قليلا إنكم عائدون يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون وجاءهم رسول كريم من أدوا إلي عباد الله إني لكم رسول أمين وأن لا تعلوا على الله إني أعطيكم رسول مبين فإني مرت بكم ربكم أن ترجعون إن لم تؤمنوا لي فاعتزلون فدعا ربه أن هؤلاء قوم مجرمون فأسلمت عبادي ليلا إنكم متبعون أترك المحرم إنكم جندكم مرحبكم تركون وجنات وعيون وزروع ومقام كريم ونعمة كانوا فيها فاكهين فكذلك فأورثناها قوما آخرين فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منذرين ولقد نجينا بني إسرائيل من العذاب المبين من فرعون إنه كان عاليا من المسرفين ولقد فتناهم على علم على العالمين وآتيناهم من الآيات ما فيه بلاء مبين إن هؤلاء لا يقولون إلا الموتى الأولى وما نحن بموت
المرسلين فأتوا بآبائنا إن كنتم صادقين لهم خير أنقى وتبعين والذين من قبلهم أهلكناهم إنهم كانوا مجرمين وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين ما خلقناهما إلا بالحق ولكن أكثرهم لا يعلمون إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين يوم لا يغني مولى عن مولاه شيئا ولا هم ينصرون إلا من رحم الله إنه هو العزيز الرحيم إن شجرة الزقوم طعام الأثيم كالمثل يغني بالبطون كالظل الحميم خذوه فاعتلوه يا سماء الجحيم ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم اذهب فإنك أنت العزيز الكريم إن هذا ما كنتم به تمترون إن المتقين في مقام الأمين في جنات وعيون يلبسون من سندس واستبرق متقابلين كذلك وزوجناهم بحور عين ويدعون فيها بكل فاكهة آمنين لا يذوقون فيها الموت إلا الموتة الأولى ووقاهم عذاب الجحيم فضلا من ربك ذلك هو الفوز العظيم فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون بسم الله الرحمن الرحيم حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم إن في السماوات والأرض آيات للمؤمنين وفي خلقكم وما يبث من دابة آيات لقوم يوقنون وهدنا بالليل فالنهار وما أنزل الله من السماء من رزق فأحيا بالأرض بعد موتها وتسريب الرياح آيات لقوم يعقلون تلك آيات الله يتلوها عليك بالحق وما بأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون وبين لكل أفاك أثيم يسمع آيات الله تتلى عليه ثم يصر مستكبرا كأن لم يسمعها وتبشره بعذاب أليم وإذا علم بالآيات شيئا اتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين من ورائهم جهنم ولا تتخذوا من دون الله أولياء ولهم عذاب عظيم الله الذين كفروا بآيات ربهم لهم عذاب من رجس أليم الله الذي سخر لكم البحر تجري الفلك فيه بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون فسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه إن في ذلك لآيات لقوم يتقون